ان شاء الله مبسوطين. الله يحميكم ويحمينا. اليوم حلقتنا نساي يلنجي تازة. فهاي الورق العنب هون ولا احلى منه. بدنا ننقي كم وحده منهم مشان ناخذهم نحضرهم مشان نساوي يلنجي، نحشي يلنجي نورجيك اياهم هون خطوه خطوه. لا يكون فكره. قولي بسم الله وصلوا على النبي. يلا هلا نقص الورق. شايفين الورقه؟ بدكم تنقوا شيء ناعم وطري مشان هذا نساويه ونحشيها. هاي حننقي لكم كم وحده نورجيكم شلون تساووا هون. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين شلون عبيهم من عودتهم؟ من عودتهم بنساويهم وهيك من تمام بنساوي تازة من برا من الجنينة بنساويهم مشان نحشيهم. ننقي الطري الناعم. شايفين شلون طري ناعم ما احلى منه؟ شايفين ما احلى؟ طري ناعم تازة. هذا هلا برجيكم اياه شلون بتساووه. نقوا الوسط، ورق الوسط، ورق الوسط بنقيه ناخذه. شايفين شلون؟ تموا هيك لحتى يكون عندكم عدد كافي. كله ناعم ما شاء الله. هلا بنرجع لكم. مي مغلية بنحط فيها شوية ورق حتى يغمق، بنقلبها يمين شمال، بعدين بنقيمها رأسان على المصفاية، بنبردهم مي باردة، بعدين بنحشيهم. هلا قلبناهم. شايفين شلون عم يغمقوا؟ بنحطهم بالمصفاية. هلا مشان حشوة اليونجي شو بدكم؟ حطكم هيك بالترتيب. شايفين شلون بدكم؟ رز قصير، بندورة مفرومة ناعمة، بصلة مفرومة ناعمة، بقدونس إن كان تازة أو يابس معلش، نعناع تازة أو يابس، شوية بن. هذا سرها، هذا السر من أسرار طبخها. شوية بن مشان طعمة، بتعطيها طعمة طيبة كتير، وشوية قرفة وفلفل وملح وسن أو سنين مهروسين من الثوم مع شوية دبس رمان مع شوية زيت. هاي الحشوة نخلطها مع بعضها، بعدين نحشي فيها ورق الدوالي. شايفين شلون؟ أرجيكم شلون الحشوة هذا شلون سهلة كتير. بعدين بنحطها بمرقة هي عبارة عن مي وملح وحمض وزيت. احفظوهم ها 4 شغلات. هاي المرقة. يلا هلا بنخلط هدول وبرجيكم شلون. نصفهم هيك بالصينية كما رجعكم هذيك المرة مشان يصيروا بسرعة. كله تازة من هالجنينة. اللهم صل على النبي. الله يديم نعمه علينا. قولوا امين. وعليكم طبعا وعلى جميع البشرية. لا يحرمنا ولا يحرمكم يا رب. اعملوا هيك. شايفين شلون؟ هلا بتحطوا معلقة مع الماشي للحشوة. لا تكتروا حشوة بتفزر بعدين الورقة، لأنه الرز بينفش. هلا شو بتساووا؟ بتلفوا وحدة وحدة، تعملوا هيك لجوا ولجوا ولفة. شايفين شلون؟ ها خلصت وحدة. هاي الثانية تعملوا لجوا كنارات كنارات، بعدين لفة. دور الصينية ونفس الشي. ها 2 3 ولفة. ثم هيك بتعملوا حتى يخلصوا كلهم. تدعوا لي. زعمكم أولادكم قرايبينكم أحبابكم يجوا يساعدوكم، ضيوفكم يجوا ضيوفكم يساعدوكم. لف اليالنجي تحطوهم طنجرة وبنصف تحتهم بطاطا، وبنحط فوقهم بعدين اليالنجيات. حطينا فوقهم صحن مشان ما يطلعوا لفوق. هذا بنحطها على المرقة ونغطيهم ونحطها على النار لساعة ساعة ونص حتى تستوي اليالنجيات. والله أطيب منهم. سكبناه هون بصحن للتقديم. بياخذ لنا رايحين نيفا. شايفين شلون؟ ريحة حلوة كتير وطعم جيد جدا. إن شاء الله تجربوها ببيتكم تعجبكم. كتير سهل ما فيها شيء مثل ما أرجيتكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بأحلى يالنجي شامي أصلي عالمي.